اليوم نفسي هافي على مدخن. بابن الشام نحن ما عندنا مطعم سوري، نحن مطعم وعندنا اكلات عالمية. حنجيب الموزه والكتف والرقبة. يا ويلي دول شو؟ شو رايك؟ شوف تعال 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 تعال، شوف هبال النار منها. بنجيب الزبدة تبعنا بنولعها على الرقبة. شوف اكلة الزويقه، نحط شو؟ نحط الزبدة. شوف هي لقطة نارية، هيك لقطة فنية. هي السيمفونية تبعي. يا سلام على الموزه، هي الموزه قصتها قصة، يعني اللي عم يتفرج الله يكون بعونه. انا هلا حاكل، بس اللي عم يتفرج شو وضعه؟ بس كب العسل. طيب شو بدنا نبلش؟ شو بدنا نبلش برايك؟ شوف هي الرقبة، شوف الله بدنا رزاتنا الرايقين، حط عليهم شوية زبيب. شوف شوف الزبيب، بنشيلها نحطها فوقها. شوف هذا صوص الدقوس، هذا الصوص تبعنا المميز اللي ماله والي. يا سلام، شوف شوف شوف. جاهز تاكل؟ أكلة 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 رايقة كثير. ونحط الخبزة والكفر، هيك أمورنا بخير. نشلح الجوانتي عن إذنكم، رايح على البيت.